فيحضرون ويأتون نهدي إليهم ثواب سورة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم نفعنا ببركاتهم وبذلك. سيد هداية رسول القادري رضي الله تعالى عنه. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم لا تنسوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ربنا بجاه الأولياء والصالحين اغفر لنا وارحمنا وعافنا واهدنا وارزقنا. اللهم بارك لنا في أهلنا وذرياتنا وأولادنا وبناتنا إخواننا وأحبابنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا خير الدنيا والآخرة. اللهم يا ربنا كما وسعت منازل هؤلاء الصالحين والأولياء خرجوا من دار الدنيا وأنت راض عنهم. اللهم يا ربي لا تمتنا إلا وأنت راض عنا يا رب. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. ارفع عنا وعن المسلمين في كل مكان البلاء والوباء والقحط والجوع والعطش يا رب العالمين. اللهم ابعد عنا وعنهم كل ضر وسوء. اللهم من يريد بنا كيدا اللهم يا رب اجعل كيده في نحره. اللهم يا رب ابعد عنا كل فاسق فاجر منافق يا رب العالمين. اللهم يا رب اجعل محبتك ومحبة نبيك صلى الله عليه وسلم في قلوبنا. اللهم يا رب اجعل محبتك ومحبة أوليائك في قلوبنا. اللهم يا ربنا يا الله يا الله نور قلوبنا بنور الإيمان وبنور الهداية ببركة الصالحين ببركة الأولياء ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد.